سيدنا السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقه جديده من فار كراي 4 على وايت فيور جيمنج شانل. كيف ما تشوفوا فانا مديبلاصي لواحد لافون بوست جديد اللي كاين في لونور. علاش؟ باش يلاه ان شاء الله نمشيو مباشره لا ميسيون ديالنا ديال سونشي دور باش ما نتعطلوش ونحاولوا نتقدموا مازال في القصه، باسكو الا لاحظتوا فاحنا خوينا الخريطه ديالنا من جميع الحروف الاخرين اللي ممكن انهم يعطيونا دي ميسيون، يعني سوا هيرك سوا لونجينوس. لونجينوس صافي ودعناه في مره واحده، سوا كذلك سميتو يوغي وريغي فهما مبقاوش عندنا دي ميسيون ديالهم. سو فدابا اللي بقى عندنا في الحوزه ديالنا اننا ممكن نديروا ليه دي ميسيون هما لي سونتيدور. احنا ان شاء الله غادي نحاولوا نمشيو نديروا لا ميسيون ديالتهم دابا. سو غادي نحاولوا نتحركوا بسرعه. اوكي هنا كاينين جو بونس كاينين دي بريداتور هنا ابارامون، ولا لا كاينين ياكل هيه، ولكن هذاك الحجل العجيب ديال الشمال فوالا هو كيف تشوفوا فوالا هو غادي يبان في الضو مزيان. خرج للضو اصاحبي فوالا هو خرج للضو كيف ما تشوفوا فوالا كيتكسر غادي بشويه عليه. اوكي نمشيو نتحركوا حنا بسرعه نمشيو لا ميسيون ديالنا ديال السونتيدور. اكي صوفي لي زوطاج امشاو من بسخيط الوليدين غادي يموتوا كاملين مع هذا. اوكي شت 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 القضية حماضة هاد الدراري. واو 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 يعني كان جاي لي الدراري صراحة جيل صراحة مش كيكون عندك شي سلاح ديال بصح ما تتخافش سلاح تفرق كثير الدراري. واو صراحة هاد الارم هادي رهيبة رهيبة بزاف. اوكي نمشيو نطلعو لا ميزيون ديالتنا. احسن حاجة درتها جو بونسي انني ايكيبيتها. اوكي هما دياك عاوتاني سون نيرفو تا هما معصبين بوحدهم غادي تحرك حداهم غادي نبداو يبغيو ينطحوك الى اخره. سو غادي نبقى بعيد عليهم نمشي نتحرك. اوكي فوالا لا ميسيون كاينه في ديك المنطقه اللي عاليه الفوق كاين ان كون تماك. ورا دياك عاوتاني نديرو بحال هكذا فوالا يلا نمشيو نطلعو دابا رابيدمون. حنا تقريبا وصلنا. اوكي شنو هما هذا؟ هادو غير حلال فعادي تصور يعطيك عاوتاني شي حلوف ليجوندير باش تصيديه. اوكي حنا وصلنا لهاد المخيم ديال لي سونتي دور. هنايا نمشيو نحاولو ناخدو لا ميسيون من قبل نمشيو ناخدو لي كوفر اللي كاينين ونحاولوا نحرقوا هذيك لا بروباغوند اللي كاينه وبعد نبداو لا ميسيون ديالتنا طبيعه الحال. اوكي فين الكوفر فين الكوفر؟ اوكي كاين هنا الداخل مثلا لكن هنا الفوق كاين هنا الفوق خصني نطلع فوالا. فوالا هو الاخر فين هو جود دابا مزيان دابا نجي على راحتي ناخذ الميسيون ديال السونتيدور. فوالا اوكي اذا نبداو لا ميسيون ديالك نشوفو شنو كاين فيها. Hey, Badra. Salut. À moins que tu préfères Tarun Matara. Tu peux m'appeler Badra. Pour l'instant. Ça va pas? Celui qui prendra le temple de Jalendu sera notre chef. L'avenir du Kirat est en jeu, et je suis prise entre Amita et Sabal. Tu les as vus, tu sais comme ils sont. Amita insiste pour détruire le temple. Elle dit que ça libérera les femmes du Kirat et... que ça nous fera oublier des traditions dépassées comme la Tarun Matara. Je croyais que
Tarun Matara a été une bonne chose. À en croire Sabal. S'il prend le contrôle du temple, il mènera la cérémonie pour me sacrer Tarun Matara. Il dit qu'en acceptant nos traditions, on deviendra plus fort. Et toi, qu'est-ce que tu voudrais? Je veux un Kirat libre, mais je peux pas choisir moi-même. Amita et Sabal ne seront jamais d'accord, alors c'est à toi de jouer, AJ. Tu as déjà fait beaucoup, le Sentier d'Or voudra t'écouter. Mais tu dois bien comprendre que celui que tu soutiendras à Jalendu deviendra le leader incontesté du Sentier d'Or. Et une fois Pagan vaincu, ce sera aussi le leader du Kirat. Ok. Je crois que je sais ce qu'il me reste à faire. Merci. اوك هاد المره لو شوا شويه صعيب باسكو صراحه لا سميتو لا اميطا لا صابال بجوجهم سون ديزيكستريميست يعني متطرفين. فاميطا هي متطرفه بزاف للتحرر لواحد الدرجه اللي شخصيا انا ما كنتش نقبلها, وسي صابال حتى هو متطرف لي تراديسيون لواحد الدرجه اللي ما نقبلهاش حتى هي. مي بون je pense que quand même les traditions c'est plus ou moins plus safe que هاد التحرر اللي باغاه اميطا اللي فيه لا دروغ, اللي باغا الدروغ الشعب كامل وباغا تخليه يعيش بلا دروغ. سو غنمشيو نديرو صابال. اوكي ليتس جو صابال. il paraît qu'Amita veut s'attaquer à Jalendo. c'est pauvre demeurée. C'est déjà dur de voir Pagan tout détruire autour de nous, et en plus, ça lui mâche le travail. J'en ai assez. Tu ne peux pas savoir ce que Jalendu signifie pour le Kirat, et aussi pour Mohan. Il est fier de toi, tu sais. On s'empare du temple. On purifie Badra. On unit notre peuple dans la lumière de Kira. اوكي جو سي با واش غتكون هاد لا ميسيون اللي نقتلوا لي سونتي دور لي سونتي دور يتقاتلوا مع بعضياتهم, او لا ديجا لو طومبل هو دابا عند لارمي رويال وغنمشيو. الى سبقنا حنايا ليكيب ديال صافال خدينا حنا الاولين, فحنا اللي غنريكلاميو روسنا فانكور. Je sais pas. Mon mission équilibre de pouvoir, Sabal veut que vous sécurisiez le temple de Jalendu pour y couronner Badra en tant que Tarun Matara. Ceci permettra à Sabal de prendre la tête des Sentidors une fois le Kirat libéré. Si vous acceptez cette mission, vous rejetez celle d'Amita. Acceptez, Tabet Hel. Ok, le temple, où est-ce qu'il est apparemment Ousta Donc, où est le temple, l'Egypte, le Khsnam Chiouli. Ok, let's go. Ok. اوكي هنا كاين شي ماسك دو يالونغ مي بون فتناه. طبيعة الحال غادي يكون شي ماسك دو يالونغ مشتش مزيان فهاد القنش, غادي يكون واقيلا لهيا لتحت كاع, غادي يكون لتحت واقيلا فهاداك القنش. نمشيو ناخدو هاد الدراري قبل ما نمشيو لا ميسيون. اوكي نمشيو نشوفو الا كاين تماك باسكو دزنا فوق منو. سو يا اوكي حنا تنقربوا ليه. اوكي غيكون تحت في الماء. فوالا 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 الدراري. ذاتس جود. نمشيو نخرجوا دابا نمشيو نخرجوا لهذاك القصر اللي كاين اولا لو طومب اللي كاين في وسط الماء, نحاولوا نشوفوا كيفاش نوصلوا ليه, نشوفوا شي مويان دو ترونسبور اللي غادي يكون قريب. فوالا هو كاينين هنا دي مويان دو ترونسبور. اشنو تفضلوا الدري نمشيو ناخذوا شي طواف احسن. طواف زوينه كومون في السوغان ديالها في شكل. فوالا يا مش
كي ناخذ بعدا اون بلونت فيرت فين هي هاي فوالا فوالا نجيو نديرو بحال هكدا فوالا C'est sa balle. Yuma et Pagan volent le Kirat depuis des années et ils gardent nos reliques à Jalen. DJ, les gardes sont serrés. Ils ont déclenché les minuteurs. Ah, qui a cassé une troule blasse, Michou. Ah, dis Hamza, tu risques peut-être de sortir un. اوكي اوكي فينا هما تخيطنا فينا هما دول اللي كانوا كيتيروا عليا طيحتو فينك فينك انت اوكي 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 تخيلتنا فينا هما خصني ندير بحال هكذا باش لوكاليزيو مزيان اوكي نمشيو نقلبوا على هاد نمشيو نقلبوا على هاد لي بومب اوكي هادي كاينه لتحت اه ايش خصني نهبط ليها من الماء كيفاش ممكن انني ندخل لها اوكي اوكي بيزار هادشي الدراري منين غندخلوا ليها كانت الاخرى مازال كاينه الفوق جو بونس انه باين من خصني ندخل ليها من هنايا فوالا اوكي هادي اللي ما عرفتش منين ممكن انني نهبط لتحت باش بان بحال اللي كاين شي لعيبه هنايا اليميني توت بريزونس ايمي اوكي لي زينمي راه ما بقاوش اوكي هنا ما كاينش عاوتاني منين ندخلوا ليها بونسكو انني شندوز من حدا من خصني ندخل ليها وما كان غير ما عارفش فين هي هذيك اللعيبه اكزاكتومون بون فوالا Ouf! Ça balle. J'ai désamorcé toutes les bombes. Ça balle. C'est fait. Bien joué, mais j'ai une mauvaise nouvelle pour toi. Mes guetteurs me signalent que des renforts ennemis se dirigent droit vers ta position. Ils veulent reprendre le temple. Prépare-toi à te battre encore. Oh, qui est-ce que tu as regardé la caboucle bâtale? Les soldats arrivent par l'ouest! Tu as regardé la caboucle bâtale de Kira, tu sais, tu as regardé où le Qaïd est senti dans le favor. تشمي مزيان الصراحة التكال يلا اجي في نواة
واد الحرام مسبق لي مسبق لي الكرونادي الاول ودينا هاكي فينا ما تخيرني فينا هاكي شي بلاصه فيها لي زار معاوتاني قدو نستافدو منهم. هذا منين هاكي مازال ليه لارمي اريف بار لويست هاكي امرانا اوت سميش واش بداو كيمشي ليا المينيسيون الدراري خاصني مينيسيون ابارامون كاين شويه الفوق وعلى يلا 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 بوم فوالا نايس يلا شارجيا شارجيا اش عندي بزاف اوف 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 سلاح جا ديريكت مع مع لا فان ديال الميسيون الدراري جي بري جالندو سبال لويس واتيرا جو بونسي كاميتا اريفري افون توا. Tu te rends compte qu'elle allait empêcher Badra d'accomplir sa destinée. Elle ne peut pas se dresser entre les dieux et leur peuple. Son arrogance provoquera sa perte. Ok, idem de Basaval, où elle est la race d'Il Smith, où elle est la race d'Il Sanchi d'Or. Ok, mais je suis un peu nouvelle mission de Yugi Urigi disponible. Ok, finalement, les munitions, les munitions, les munitions. Ok, apparemment, les munitions. اوكي شحال بقى لنا ديال الوقت بقى لنا 20 دقيقه سو مازال كاين الخير اوكي صافا الكي تحت نمشيو عندو نشوفو شنو غادي يبغينا نختارو اوكي اللي سوء الحظ ما كاينش هنايا مثلا اون سميتو كايناش واحد البوان ديال اللي نقدروا نديروا فيه ان ديبلاسمون نديروا فيه ديبلاسمون رابيد Je te ferai sacré, je te le promets. Tu seras notre Tarun Matara. Loués soient les dieux, nous serons bientôt libres. Mon frère, tu voulais me voir. Je voulais te remercier. Cet instant, ici même, c'est à toi qu'on le doit. Je te le promets, je n'oublierai pas le fils de Mohan quand tout sera derrière nous. Ton père serait vraiment fier. Maintenant, écoute. Le Sentier d'Or a besoin d'un chef et Amita est incontrôlable. Regarde. Regarde autour de toi. C'est ça que veut le Kirat. Stabilité, tradition, honneur. Mais elle conteste sans arrêt toutes mes décisions. Artillerie ! Léger ! Il pilonne ou te cache ! Force ! Ok, je n'entrerai. Rendez-vous à Utkarsh. Ok. Il est toujours sans goût là. Ah shit. Voilà, c'est la meilleure chose hier. Ok, let's go. Je pense qu'on est rassemblé dans le village petit de Utkarsh qui est la première chose dans le nord.
كيفين هما تخيل بنات كي سير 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 كي خصنا نوصلو قبل ما يسالي الوقت كاين بزاف شارجي شارجي هادي حامضة الدراري بزاف ادي باش بركة دير هنا نقص اننا غادي نشال قربوا لا فان ديال الجو attaquer les postes de tir qui pilonnent Karch. Il faut que tu arrives à tenir le coup jusque-là. Ça brûle ! Vite ! Fuyez ! Un incendie ! Ok, أخيراً حنا غنعمرو لي زارب. AJ, c'est toujours un plaisir de vous voir. Ok, القضية حامضة الدراري, شنو خصني ندير هنايا ? Aidez-nous ! Les soldats de Pagan arrivent ! Ils vont tous nous tuer ! Je vais vous protéger. Restez dedans et allez nulle part. اوكي نحاولوا نخدموا بسميتو نحاولوا نخدموا شويه بهادو غنديروا لها الطرق بحال هكا فوالا واللوح وحدها سميتو اللوح وحدها اون مين باش ليكسبلوزيون كتكون ليكسبلوزيون كتكون خطيره اوكي ليست هو هذا نمشيو لقدام اوكي قاعد اوكي فوالا قاعد شنو متخيلتنا هادو فوالا غادي تيريو دابا فوالا خاصك تخشى بما دازت بما دوز لاطاك اوكي لاطاك دازت الدراري جو سي با منين غادي يجيو دابا نمشي بعدا نعمر كينبان ليا واحد البلاصه اللي من نعمر لي زارب On a détruit un de leurs postes d'artillerie, mais il en reste deux. Le prochain va encore te pilonner très bientôt. Tiens-toi prêt. Préparez-vous pour la prochaine attaque. Ils attaquent par l'est. Par l'est, Aouchen. Ok. Oh yeah. Ils attaquent par l'est.
كاين شي وحدين جايين من الفوق عاوتاني. فين جاي فين؟ بوم. سيب حالاتك. فوالا. احسن حاجه درتها الدراري هي انني درت هاد الارم انا. اوكي كاين واحد هنا الفوق فينا. واو هادو هادو خلطوها علينا اس تو اس. اوكي كترو هادو. اوه واو. غنديرو بحكا وخليهم يشيلو على بعضياتهم. Batterie à son compte. Il n'en reste qu'une. On n'y sera pas assez tôt pour les empêcher de pilonner ou de Karch à nouveau. Prépare-toi. Ok. Fina huma le stock ديال les armes. Please, please, c'est stock ديال les armes. ما غاديش مو جايين دابا يوصلوا ليها. تقعد تقعد. اه اللي عاوتاني من لست. هو جاي ليها هو جاي ليها. يلا يلا قرب قرب. بوم. فينا ود الاخر تا هو اللي كاين هنايا. ها هو تا هو مشى في حالاته. اوكي فينا واد لونار. جو سي با علاش لو جو تيتقال شوية. اش عندي السلاح بزاف الدراري. اجي انت فوالا. اوكي اخر مره واقيلا غادي نتخزنوا هي هادي الدراري جو بونس. غادي يموت كلشي دابا.
Le dernier poste d'artillerie est détruit. Tu es tranquille. Ok. Iden, akhiran sali la mission, je pense. Utkarsh est sauvé. Ouf. Tout ce qu'il en reste. Badra est sauve, et c'est tout ce qui compte. Tant qu'elle sera en vie, le peuple gardera espoir, mon frère. Je dois leur montrer à tous que ce sacrifice n'était pas vain. Ok, Iden, sali la mission, dit net dreri, bishkil mzian. صراحه كانت ميسيون قاصحه جو سي با حتى الديسك دور عندي انا تهوجت وقاصحه باسكو ابارامون كانوا بزاف دي لي تروك ا شارجي وداك الشيء ولا بوتيتر شي ابليكاسيون عندي في لاريير بلان اللي خدامه اولا بوتيتر يمكن ليسباس لي ديدي لونجيسترمون بدا شي تقاده سو جو بونس انه سالينا غنسالي الحلقه هنا يمكن مثلا اوكي كثيرين هنا منوضين الحيها نحاول نجمع المينيسيون بوتيتر لي خاصني نمشي لوتي شي دي زينمي فوالا ونمشي ندخل سميتو اي جي جو تي ديجا بارلي دو مون تو بروميير سوزي با سيلي كي ديسوندو نون سا سيتي لو نيميرو 3 او بوتيت لو 4 مي بريف لو تو بروميير il s'appelait Jong au début c'était génial il était parfait il faisait son boulot à la perfection mais à l'époque je ne me rendais pas compte de ce que ça pouvait faire de devenir moi Il est devenu complètement taré. Mais pas à force de décapiter des gens et de boire du sang. Non. Ce qui a causé sa perte, c'est un incident particulièrement gênant. On l'a surpris avec le costume complet à tenter de s'introduire dans un parc d'attractions avec un faux passeport de la République dominicaine. Là, c'est le meilleur moment. Sous un nom chinois qui pouvait se traduire par « ours gras du bide ». Quel putain de débile. اوكي ما عرفتوش اكزاكتو شنو بغى يقول مي بون المهم بالنسبه لينا هو اننا حاولنا اننا نديروا لا ميسيون ديالتنا ديال اليوم بون كانوا جوج ديال لي ميسيون سميتو ملاصقين على بعضياتهم الاولانيه اننا مشينا خدينا هذاك سميتو هذاك المعبد اللي كاين في وسط الماء واللي هو الاساسي باش يديروا سميتو باش كيديروا التتويج ديال هذيك الطارون المطاره اللي هي بادره واللي بطبيعه الحال ملي حنا مشينا قبلنا اننا ناخذوا لا ميسيون ديال صبال فحنا بحال اللي هو توجناه على الراس ديال سميتو على الراس ديال لارمي ديال سانتيدور سكيفي ف سميتو ف اميطا تقريبا دابا اللي شغادي نقولوا حنا نقدروا نقولوا انها خسرات بزاف النفوذ ديالها في وسط سانتيدور بوتيتر تقد دير مثلا شي حركه خايبه تمشي تخاليه مثلا الباغان مين ميبي جو سي با حنا غادي نحاولوا نشوفوا شنو غادي يطرا اكزاكتومون مي بون من بعد ما خدينا هذاك المعبد اللي كاين في وسط هذيك البحيره الكبيره فكنتفاجئوا باللي سميتو باغان ميد لونسا واحد لاطاك كبير على اوتكارش على هاد لو فيلاج هذا اللي كانت فيه الروبيليون يعني كانوا فيه الناس ديال المقاومه مانفيلترين فيه واللي هو اللي دخلنا ليه المره الاولى فاش دخلنا للشمال ديال لوكيرات كنا مشينا ليه وكنا كونتاكتينا هذوك المقاومين وداك الشيء سو فهادشي اللي طرا اكزاكتومون حنا جينا هنا حاولنا اننا نحميوه من هذوك لي فاك دي زينمي اللي تيجيو بطبيعه الحال فانتم لاحظتوا انه كانوا بزاف ديال لي زاتاك ديال لي مورتي اللي حنايا كنا كنحاولوا نحميو الناس في اوتكارش وصابال كان تيحاول يمشي سميتو ديزاكتيفي هذوك لي باتري اللي كيطلقوا الصواريخ باسكو اون فان كونت سيتي با دي مورتي مي كانوا قذيفات او راجمات ديال الصواريخ هما اللي كانوا خدامين سو هادشي اللي طرا تقريبا في هذه الحلقه اكزاكتومون سو هادشي اللي حاولنا نديرو كيف ما تشوفوا فحنا توفقنا بليزوموا في المهمه ديالنا واخا حتى كيف ما تشوفوا ف اوتكارش وقعوا فيه بزاف ديال الخسائر كيف ما تشوفوا كامله شاعلة فيها العافيه الى اخره سو جو بونس اننا غادي نحبسوا الحلقه ديالتنا هنايا باسكو كيف ما قلت لكم جو سي با كيف اللي انا كنحس بحال لي لا بيرفورمانس ديال البيسي شويه ماشي هي هذيك كيف ما قلت لكم ما عرفتش اكزاكتومون علاش مي بون حنا الحمد لله كملنا الحلقه ديالنا تقريبا سو غادي نحبسوا هنايا الجيم بلاي ديالنا والفيديو ديالنا ونتمنى ان شاء الله انه نتلاقاو في الحلقه الماشيه طبيعه الحال الا عجبتكم الحلقه ما عليكم الا انكم ديروا لايك وتخليوا ان كومونتير اللي كتعبروا فيه على شنو عجبكم في الحلقه اكزاكتومون باسكو كان فيه بزاف ديال لاكسيون وطبيعه الحال نتمنى انني نعرف الراي ديالكم في القرار اللي خديتو مثلا باش انني نسيبورتي صبال لاخر مره باش يولي هو اللي الزعيم ديال لي سانتيدور الى اخره سو ما عليكم الا انكم تخليو لي كومونتير ديالكم تخليو ملاحظات ديالكم اقتراحات ديالكم سو ما بقى لي نقول لكم تهلاو في راسكم نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الجايه السلام عليكم